عدنان هيك بالبوط على تمه، مسكوا ابنها هاي بيقولوا له والله ابنك حلو، زتوه او شقفة راسه على الحيط. انا شفتها بعيني هاي، شقفة راسه على الحيط. قديش عمره الولد؟ ما في عمره شيء، 4 سنين. ايه ايه. إيه. طيب وصار قصف كمان؟ وصار قصف، ما خلوا هاي، ما خلوا.